السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله حلقة جديدة من تست درايف. اليوم معانا سيارة من شركة أنا بشوفها شركة دائما تقدم شيء لجميع شركات السيارات، بتقدم أفكار حلوة، بتقدم سيارات جميلة، بتقدم تكنولوجيا جميلة. فورد الأمريكية وطراز إكسبلورر 2020 الجيل السادس الجديد كلياً، اللي عاد بروح جميلة، روح الدفع الخلفي للعجلات بعد ما هالروح راحت بالجيل الخامس السابق وتحولت السيارة من مكان أساسها دفع خلفي لدفع ثنائي بالأصل، وأكيد في عندك الدفع الرباعي كخيار. ولكن الآن بالجيل الجديد كليا مع الشاصي الجديد بالكامل عادت إكسبلورر بنظام دفع خلفي قياسي مع نظام دفع رباعي اختياري أو مكمل له في بعض الفئات. ولكن هل السيارة تتوفر ب 4x2 أو نظام دفع خلفي مثلا؟ موجودة على فئات قياسية، ولكن ما بتتوفر عن كل الوكلاء. مثل عندنا مثلا حاليا ما بتتوفر السيارة إلا بنظام دفع رباعي ولكن أساسه خلفي. فهذا الشيء جميل لعشاق سيارات الدفع الخلفي إنه إكسبلورر الآن عادت بهذه الروح الجميلة، خصوصا إنه إكسبلورر أول ما طلعت عام 1991 هي كانت بديلة البرونكو، وفي الآن مثل ما عم نعرف أنه احتمال برونكو يرجع بجيل جديد منافس للرانجلر مثلا. ولكن إكسبلورر لما طلعت بعام 1991 هي بديلة البرونكو، ولحد عام 2003 كانت تتوفر يا أما نسخة 4 أبواب أو نسخة البابين فقط بنسخة كان اسمها سبورت. بعدين عاد اسم إكسبلورر سبورت، ركزوا عام 2012 بنسخة أداء عالي بيرفورمانس كانت الإيكو بوست ل 3.5. تم الاستغناء عن هذا الاسم حاليا. نسخة السبورت أو نسخة الأداء العالي من إكسبلورر الجيل الجديد السادس اللي معانا اليوم، اللي طلع ب 2019 في أمريكا كموديل 2020، نسخة الأداء العالي منه صار اسمها ST، اللي أنا بشوف صراحة أنه نسخة بكل صراحة للغرض المصنوع منه السيارة ما لها داعي. ليش؟ لأن هذه السيارة اللي معنا لليوم بنسخة الأربع سلندر أنا شفتها كسيارة عائلية، استخدمتها على الخطوط. الماكينة الأربع سلندر شايل السيارة مع التيربو الإيكو بوست وتقنية فورد الرهيبة بالإيكو بوست، أشوفها تفي بالغرض. الاس تي 400 حصان، سيارة عائلية 400 حصان، يعني كتصميم هذا ما بتكلم أنا والله كجيب اس ار تي اسمه ربط بسيارات أداء وقومات مثلا. أنا ما حشتري اس تي لو أنا فكرت أشتري هذه السيارة العائلية. ولكن في ناس بيقول لك لا، أنا ما عندي غير السيارة في البيت، حشتريها عائلية، حشتريها رياضية مرة واحدة. هون بقول لكم تمام، ولكن استخدام عائلي هذه النسخة اللي معانا تفي بالغرض، أو حتى نسخة الهايبرد تفي بالغرض وزيادة. اكسبلورر الجديد شو صار فيه شيء جديد؟ اول شيء شاصي جديد بالكامل، السي دي 6 اسمه. هذا الشاصي يجمع ما بين اكسبلورر وشقيقتها الفخمه لينكن افييتر، تمام، بيتشاركوا بنفس الشاصي وبيتصنعوا بنفس الاماكن. السياره من الامام حافظت على هويه فورد من خلال الشبك، عندنا لمسات كروم عديده على الفئه اللي معانا الليمتد، في عندكم فئات كثيره اكيد للسياره. شوفوا الوكيل عندكم شو بوفر. نحن معنا نسخه الليمتد، في عندك كاميرات 360 درجه وهذه الكاميرا الاماميه، مصابيح LED، كشافات LED موجوده، حساسات اماميه، وعندكم ايضا نظام التحذير من التصادمات الاماميه موجوده على السياره، رادار امامي موجود على السياره. عندكم ايضا نظام الحفاظ على السياره داخل المسار، فيها توجيه لعجله القياده، فالسياره فيها شبه قياده ذاتيه تقريبا، جميله جدا. والحلو بالاكسبلورر، هلا شوفوا بكل صراحة أنا جربتها تجربة سريعة كانت، تذكروا بستوريز، نزلت ستوريات في الفيسبوك والإنستغرام كل ما كان في عرب جديد، ونزلنا حتى خبر سريع كان على السيارة أنه نظام الرادار حاليا بالإكسبلورر شو صار حلو فيه؟ أنه ما يترك مسافة كبيرة خصوصا بالطرق أو السرعات المنخفضة والطرق المزدحمة. زمان عندنا مشكلة بالسيارات اللي فيها رادار، أنت تثبت سرعة بتترك أمامك يمكن مجال 3-4 سيارات، فالسيارات كلهم بصيروا يدخلوا أمامك، فهذه المشكله بتسبب لك ازعاج انت كسائق سياره، انه عم تعطيني مسافه امان كبيره، كله بيدخل امامي والوراك بيقعدوا يضولك علي واطي، ابعد ابعد ابعد، او لا تخلي الناس تدخل امامك. الان هذه السياره بنظام الرادار الجديد اعادوا ترتيب قياساتهم والابعاد بالنسبه للرادار، فصار ما يترك هالمسافه الكبيره على سرعات واطيه. اكسبلورر من الجنب صارت اطول من الجيل السابق، هذا الشيء يعني على طول بيوصلنا رساله واضحه جدا، والسياره صارت اوسع من الداخل، فهي تعتبر الافضل ضمن فئتها من ناحيه الصف الاول والصف الثاني للمقاعد. الصف الثالث ليست الافضل ولكن تفي بالغرض، وحنجربها كمان شوي. صراحه ما جربتها انا ابدا قبل التصوير، فحجرب معاكم بعد شوي المساحه الداخليه بكل صراحه، ولكن موضوع افضل ضمن فئتها هذا الكلام من فورد مثل ما خبرونا، تمام.
بالنسبه للجنوط اللي معانا جاي جنوط الكروم عندكم مقاس 20، الاطارات نفسها ميشلين 255 55. هل في خيارات اخرى من الجنوط؟ اكيد في عندكم جنوط تتراوح مقاسها بين 18 ل 21 انش على حسب انت الفئه اللي معاك. السياره من جنب تحسها فاضيه ما عليها اي كتابات، ولكن شوفوا كيف كتبوا اكسبلورر تحت على الكت بطريقه حلوه، يعني ما حطوا هيك استيكرات وتيربو وايكو بوست، حتى خطوطها ناعمه مش حاده. شوفوا كيف الانحناء اللي جاي تحسها ناعمه هاديه السياره مو حاده. مرايا عندك بلون الاسود اللامع، عليها اضواء اشاره وعليها نظام النقطه العمياء، وفيها ايضا طريقه الطي الكهربائي، بس تقفل السياره بتسكر عندك المرايا، وبس افتح ايضا مثل ما عم نشوف. وعندك انت كاميرا موجوده عشان ال 360 درجه. واكيد فورد عندكم نظام الرقم السري محافظين عليه من سنوات الى الان، صار عندكم شاشه الان تعمل في اللمس، كروم جانبي، كروم على الابواب، كروم بالاعلى مع اعمده التثبيت، وعندك فتحه سقف بانوراميه رهيبه. اكسبلورر من الخلف محافظة ما كان فيها تغييرات كبيرة، عندك ال اي دي نهاري، بصمة اكسبلورر بالكروم، الكاميرا الخلفية، بصمة الليمتد اللي معنا لليوم، وعندك بصمة الخطيرة الايكو بوست تقنية التيربو من فورد، وفور ويل درايف نظام الدفع الرباعي المتواضع. ليش حكيت متواضع؟ ما حنقارنه بنظام الدفع الرباعي الموجود مثلا في الرابتر او الرينجر. هذه السيارة الاكسبلورر ليست كما كانت في التسعينيات مثلا انه نظام بادي اون فريم وبتتحمل طعوس. حتى اعلانات فورد زمان كانت اوف رود وكذا. سبحان الله مع تطور صار اكسبلورر صاروا طرق قرقره خفيفه، رمال خفيفه، شط بحر خفيف. وهذه السياره في نظام دفع رباعي متواضع. السياره هذه هل تنفع للطعوس يا كريم؟ بكل صراحه لا. ليش؟ اول شيء هذه مبنيه على طريقه اليوني بادي، يعني سيارة غير مخصصة للطرق الوعرة أصلا، يعني خلينا نتكلم طرق وعرة طعوس بتكلم أنا. فهذا النظام الدفع الرباعي مثلا ما في دفلوك، ما في لو رينج أو ما في دبل ثقيل. اكسبلورر صارت مناسبة للاستخدام العائلي للسفر بين مدن أكثر من ما كانت من قبل، بالضبط نفس أبرز منافسيها النيسان باثفايندر. نيسان باثفايندر أيضا كانت سيارة مناسبة ورهيبة بالأفرود، الآن صارت سيارة لاستخدام عائلي، للطرقات، للسفر بين المدن، بتكون سيارة اقتصادية رهيبة مريحة. هاي الفكرة صارت أريح من ما كانت قبل. الآن بالنسبة للصندوق الخلفي، شوفوا هذه الإشارة السهم الموجود بيخليك تشوف مكان الزر دبة، أو الصندوق الخلفي عندك كهربائي، 3 صفوف من المقاعد. خلف هذا الصف عندك أنت 515 لتر كحجم حمولة، وعندك مكان بالأسفل موجود أيضا جميل. عندك أزرار، عندك ليفت والرايت مع بعض بنزلهم، أو عندك زرين يمين يسار، يا بتنزل الليفت اليسار أو اليمين لحالهم، او زر واحد بالنص بنزلهم مع بعض. وعندك مدخل باور 12 فولت. عندك انت لو نزلت مقاعد الصف الثالث حتزيد عندك المساحه ل 1356 لتر. لو انت بدك مساحه زياده ما عندك مشاكل، نزل المقاعد الصف الثاني بصير عندك 2486 لتر كحجم حموله اجمالي. نرفع المقاعد مره ثانيه بضغطه زر واحده، وبعدين ندخل ونشوف اكسبلورر من الداخل كيف المساحات الداخليه وشو في اوبشن داخلي. هذا المقعد، في عندكم هذا المقبض تمام، وعندك دواسات لتسهيل عملية الدخول أو لتحمي الهيكل شوي. ضيقة صراحة، أوبس والله ضيقة السيارة يا شباب بالدخول، يعني تفي بالغرض، يعني أنا طولي 186 تفي بالغرض، بس حاس حالي مخنوق ما بعرف، يمكن لأنه شوب كمان مع إنه في تكييف خلفي، بس حاس إنه ضيقة السيارة نفسيا، يعني كثير حاسة ضيقة علي. على كل حال عندك حاملات أكوا، في مساحات تخزين. معظم المنافسين عندهم مداخل شحن موجودة بالخلف، هذه ما فيها بالصف الثالث بتكلم أنا، ولكن فيها إضاءة داخلية LED. بسم الله، خلي الباب مفتوح شوي، ولا خلاص أنا نسكره. في عندك ستارة هذه موجودة لخصوصية أكثر ولا تخفيف من حرارة الشمس. نظام صوت بانج اند أولفسون 12 سماعة موجود جوا السيارة، نظام صوت حلو، أكيد ما بيجي على كل الفئات، الفئات الأقل ما بيجي عليها هذا النظام. فرش الجلد البيج، شوفوا الوكيل عندكم شو بوفر خيارات أخرى. بالنسبة للألوان الخارجية عندكم 10 خيارات من الألوان الخارجية. مسند وسطي، حملات أكواب، عندك تحكم بالتكييف الخلفي منفصل، ومدخل تشارج، عندك تايب سي واليو اس بي العادي، وعندك مدخل 150 واط أو 230 فولت بلاك كهرباء عادي. ما في شاشات ترفيه خلفية كسيارة عائلية، في كثير منافسين عندهم هذه الخاصية. وآخر نقطة من الخلف، عندك شوف كمية حملات أكواب مو طبيعية بالسيارة بكل مكان. طبعا البلاستيك طاغي بالإكسبلورر. بسم الله الرحمن الرحيم. طريقة التشغيل عن طريق الزر،
السيارة مرتبة كثير، صار في اختصارات أكثر، مساحات تخزين جميلة، جرافيك جميل سواء كان هون ولا حتى عندك بالشاشة الموجودة أمام السائق. الشاشة الوسطية الأمام السائق حاليا عندي مقاس 6.5 إنش، تمام. فيها المعلومات تطلبها أنت كسائق سيارة، كل المعلومات اللي أنت بتهمك. لو أنت أخذت نسخة الاس تي، نسخة الأداء الرياضي، بيكون عندك الشاشة فل، شاشة عدلات فل، مقاس 12.3 إنش. الشاشة الأساسية مقاس 8 إنش، عندك بالأسفل مساحة تخزين جميلة. تكييف السيارة بارد مثل ما تكلمت أنا بهالأجواء الحارة، بارد إذا كانت السيارة صافة في ظل. إذا السيارة واقفة في الشمس ارفع مكيف فوق، تبريد مقاعد، سكر البانوراما، تمام، أو أعطيها عازل حراري ومخفي، أمورك تمام بتكون تمام. هذا عندك أزرار التحكم في الصوت، شوف اختصارات كثيرة، وعندك هذا الزر تفصل أصوات الحساسات، وعندك زر الكاميرات 360 درجة. عندك أنت هاي الشاشة في نظام سينك 3، وعندك سيتنجز كثيرة بالسيارة، منها أيضا الإضاءة الداخلية فيك تتحكم فيها، وكل شيء عندك ابل كار بلاي، وهي الامبيانت لايت، عده اضواء مثل ما بتشوفوا 2 4 6 7 الوان داخليه للامبيانت لايت. بنكمل كلامنا عن الازرار الموجوده، نظام التكييف، تبريد وتدفئه مقاعد، وعندك هذا الزر الموجود عشان تدفئه عجله القياده اللي نحن ما نحتاجه ابدا في منطقتنا. عندك تايب سي، يو اس بي 3، ولاعه، ومساحه تخزين حلوه. حاونات اكواب، مكان لتليفونك عشان تثبته بهالطريقه، وين تليفون مثلا يعني، اوكي بهالطريقه مثل ما بتشوف. لو عملته انت بالعكس مثلا، او حتى بهالطريقه طلعت الواير من هون، فيك تثبت تليفونك عشان يكون بطريقه حلوه. حلوه هي الافكار من فورد. وعندك ايضا نرجع التليفون مره ثانيه، الوايرلس تشارجر موجود بهذا المكان، سريع وفورا بيشتغل، اول ما حطيت التليفون اشتغل على طول الوايرلس تشارجر. مساحه تخزين، عندك انت هذه القطعه عشان تحط فيها اوراق، وعندك مساحه تخزين عميقه بالداخل، وفي هون مدخل باور. القرص هو تبع الجير بوكس، وعندك بالمنتصف زر المانيوال، عندك الباركينج بريك، زر اللي هو الاوتو هولد، شايفين كيف حكيت لكم تغير شكل نظام الاوتو هولد. عندك نظام ستارت اند ستوب، فيك تشغله او تفصله اذا انت ما بتفصل المحرك عن دوران، توقف لفترات قصيره، لان صراحه بس توقف المحرك المكيف بيضعف اداؤه. وعندك هذا الزر تراكشن كنترول، شوفوا شكله كيف نفس الحلزون. وعندك انت هذا الزر اللي هو نظام المساعده من نزول التلال. وعندك الدرايف مود او وضعيات القياده، شوفوا الجرافيك اللي بصير بس تغير انت، نورمال وضعيه عاديه، ايكو اقتصاديه، سبورت رياضيه، شايفين الاحمر كيف، تو القطر، تمام. نرجع شو عندنا بعد النورما، عندك سليبري الزلقه اذا في عندك طرق جليد مثلا، عندك انت بعدين اللي هي صخور، بعدين عندك الرمال والثلوج. شوفوا فصل تراكشن لما حطينا على الصخور. نرجع وضعيه النورمال. عجله القياده بحجمها المناسب جدا، مريحه بالقياده، مريحه بالسيطره. على جهه اليمين التحكم بالشاشه الوسطيه والبلوتوث والاوامر الصوتيه، وجهه اليسار التحكم بمثبت السرعه الذكي، مع وجود رادار للحفاظ على المسافه بينك وبين السيارات اللي امامك، وموجود ايضا نظام الحفاظ على السياره داخل المسار. بالخلف عندك التحكم بالاضاءات بشكل عام وحدة اضاءة العدادات الداخليه، وعندك زر لفتح الصندوق الخلفي. وهذا عندك 3 ميموري سيت لمقعد السائق بتحكم 10 وضعيات اوتوماتيكيه، ونوافذ فول اوتو، تحكم بالمرايا اكيد فول اوتو. بالاعلى عندك اضاءه LED وتحكم بفتحه السقف البانورامي او حتى الستاره الموجوده بالاعلى. هذه كانت اكسبلورر. اخر نقطه بتكلم عنها من الداخل هي الداخليه واللمسات الخشبيه والقشور الخشبيه مع الالمنيوم والبلاستيك بكل مكان طاغي بالسياره. ليش يا فورد؟ البلاستيك بكثره، حتى لو كان جودته عاليه بس بيعطيك رداءه شوي بالاحساس. فورد اكسبلورر 2020 على الطرقات. بسم الله، نبدأ على الطرقات مع أول وأهم شيء، محرك السيارة اللي تكلمت عنه في بداية الحلقة أنه يفي بالغرض. بكل صراحة نعم، 4 سلندر. تحكوا لي 4 سلندر سيارة وزنها 2144 كيلو جرام، طنين ونص تقريبا، بحكي لكم والله هذا المحرك طالما يفي بالغرض فليش الواحد يقول عنه لا. أنا من الناس اللي بتحب المحركات الكبيرة، بس جربت هذه السيارة للغرض المصنوعة منه السيارة، والله المحرك اقتصادي، شايل السيارة، شايل وزن السيارة، بيعطيني أداء، بيعطيني تسارع، و4 سلندر، وصرفيته وقود حلوة. واكيد في بعض الدول اللي فيها ضرائب مثلا على سعه الماكينه حينبسطوا انه انا معي سياره عائليه 7 ركاب وسعه ماكينه قليله وصرفيه بترول قليله. هذا اهم شيء. يعني هذا المحرك 4 سلندر 2.3 او 2300 سي سي، تيربو تشارج بتقنيه ايكو بوست الرهيبه من فورد، بيطلع قوه 300 حصان. 300 حصان من 4 سلندر، نعم. وعندك انت العزم 420 نيوتن متر، فرقم كويس، رقم ممتاز. تسارع السياره 7 ثواني. وبالنسبه عندك انت السرعه القصوى بتكون عندك 180 كيلومتر في الساعه محدده الكترونيا.
حكيت قبل شوي وزن السيارة 2144 كيلو، ولكن وزن ابتدائي للفئات الأقل بتكون دفع ثنائي خلفي بيكون عندك 1971 كيلو جرام. طب كريم، ما تكلمت غير عن هذا المحرك، هل في محركات أخرى؟ أكيد في محركات أخرى راح تظهر أمامكم الآن في جدول في كافة التفاصيل. كل الفئات اللي شفتوها امامكم تتوفر مع جير او خيار واحد من انظمه نقل السرعه اللي هو جير من 10 غيارات. صراحه الابداع بصرفيه الوقود، مو بس الماكينه وتقنيه الماكينه، الجير بوكس. سياره بتثبت سرعه انت الار بي ام 1500 2000، والله رهيب صراحه. أنظمة التعليق مريحة، العزل الأرضي جميل جدا، أنظمة التعليق ماكفرسون مستقلة أمامية خلفية متعددة الوصلات، سامع العزل الأرضي أيضا جميل. العزل الأرضي مو بس المواد العازلة، حتى نوع الإطارات المستخدمة من ميشلين أيضا إطارات كويسة عشان تعطيك عزل كويس. قدرة السحب تبع السيارة، النسخة اللي معانا مثلا 2404 كيلو جرام تسحب، أما لو أخذت نسخة الستيل أقوى توصل معك 2540 قدرة السحب وراك. فل السيارة من الوقود 72 ونص تقريبا لتر، استهلاكه بمعدل وسطي 8.4 لتر من البترول لكل 100 كيلومتر. إذا أنت كانت قيادتك اقتصادية حتجيب أرقام صدقني أفضل من هيك. فورد والأمان وأكسبلورر والأمان أولا وأخيرا بالله سبحانه وتعالى. السيارة مليئة بأنظمة الأمان، كواسات هوائية أمامية جانبية بكل مكان، تحذير من التصادمات الأمامية، تحذير من التصادمات الخلفية. ثبات السيارة على المنعطفات جميل جدا، ما في تمايل بهيكل السيارة على المنعطفات، كان في ثقة بالالتفاف ضمن المنعطفات خصوصا مع نظام الدفع الرباعي الفور ويل درايف، ففي ثقة كان بالسيارة بكل صراحة. عزل السيارة ممتاز أرضيا. بالنسبة للعزل الهواء الأمامي تركيز على موضوع معين اللي هو تسريب هواء صغير من عند فتحة البانوراما على سرعات عالية وسرعات واطية، عسل السيارة. لو قارنا اكسبلورر بالمنافسين حنشوف انه اللي بيميز اكسبلورر انه هي عندها خيارات عديدة من المحرك، اقتصادية جدا، فيها وسائل امان عالية كتير، واسمها قديم بالسوق. لو قارناه مثلا في البرادو من تويوتا، عن منعطفات الاكسبلورر افضل بكثير من البرادو. نيسان باثفندر منافس قوي، مازدا سي اكس 9 منافس قوي، ولكن انتم شو بتختاروا حاليا؟ اكسبلورر جيل جديد، خيارات عديدة من المحركات. خبروني برايكم بالتعليقات ايش بتختاروا وليش. بالنهاية حاب أذكركم أنكم تزوروا موقعنا الجديد موقع سيارتي دوت كوم. إذا حابين تبيعوا أو تشتروا سياراتكم، موقع مجاني لبيع وشراء السيارات ولكل العالم العربي. أهلا وسهلا فيكم، سجلوا في الموقع وحطوا سياراتكم للبيع أو اشتروا سيارات. شوفوا في سيارات صراحة لقطات جميلة جدا. ما حطول عليكم أكثر من هيك، نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جي تي. السلام عليكم.